خوتي خواتاتي، شكرا لكم اللي مازال معنا حتى لدابا. كنتمنى يعجبكم الفيديو. وهنايا راه تقريبا النص ديال الدريجات ديال فين كنهبطوا للشلال. هذه واحد البلايصه هنا دايرينها كنشوفوا الشلال من عن قرب، يعني سبحان الله، يعني سبحان الخالق الوهاب. هاد المنظر من هنا راه رائع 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 جدا. الشلال كيتسمع بالجهد وكيعطي البروده ومنظر رائع. وماشي هادشي اللي كاين، راه مازال كاين فيديو اخر ان شاء الله غادي تكون التتمه ديال الفيديو ان شاء الله في المره القادمه. غنحط هذا ان شاء الله وغنكمل لكم التتمه ديالو. المهم خوتي، ما تنساوش like الزوين ديالكم والتعليق الزوينه ومتابعه القناه و partage.